سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب. رانا مع التحضيرات تاع رمضان. شوفوا يا البنات، راني جبت التفاح نقيته كيما راه موضح في الصورة، حطيته في الماء هذاك فيه الليمون. وما تنساوش يا البنات حتى تخليو له القطمير تاعو. ولا هنا كي شفت التفاح تاعي قليل رحت زدت شريت، ما نكذبش عليكم زدت ضاعفت شوية الكمية. صافي كنت تعرفوا الولاد شريت وكلاو منه، نقصوا لي منه. كذلك الثوم كي قشرتها لقيتها كمية قليله زدت شوية quantité. الشهر الفاضل الله غالب، سما شهر كامل الانسان ما يبقاش يشري ويقضي، لازم يشريو على ضربه وتخبيو هكا، تقتصدي في المصروف وتكوني عندك كلش في دارك. هاكو تشوفوا التفاح يا البنات لقيتو على 15 mille وعليها شريتو، انا كان نلقاه غالي موحل حنشريه. وكذلك القرنون كذلك، هام العلب هادو يا البنات تاع النيلون عمليين، هادو تخبيو فيهم ال frigidaire ال congélateur تاعكم يكون مفروز، تنظموا اموركم فيهم، هايلين. 15 mille 1500 الباطا عفوا. ولا هنا كذلك كنت نقيت القرنون وخدمت به، صافي زدت شريت، دوك نزيد نقية ونكملو مع اللي بقالي، نديرو به دولما قرنون، نرافقوه بالجلبانه. المهم نسحقوا القرنون في الشهر الفضيل، نسحقوه بزاف، نوعو ما نبقاوش غير في plat واحد ولا، ونزيدو نولفوا وليداتنا ياكلوا الخضر. لهنا رانا مع التجهيزات، شوفوا واش لي خدمت يا البنات. لهنا شريت زروديه بكميات كبيرة، وحده درتها كما نقولوها سلاطه، فورت زاليغو لوبيا ماشطو. انا نشتي نفورها، ما نشتيش نغلي يا البنات الخضر parce que تروح لها هذوك les vitamines. ولا هنا كنت تشوفوا زروديه درت لها الدواء تاعها la sauce تاعها، زروديه بالدرسه. والاخرى قصيتها قطع ودرتها مع الجلبانه كذلك، هي تاني فورتها باه نرافقها مع ال macédoine. يبقى لي غير الروز على بالكم ما نقدروش نستحفظوا به parce que يعجن لنا. كذلك ال betterave قصيته كيما موضح في الفيديو، وهو تاني فورته. قلت لكم يا البنات كي تفوروا تجي القيمة الغذائية تاع هذيك الماكلة خير من اللي تغليو. الثوم كيما شفتوا يا البنات كمية قليله برك، عليها رحت شريت هذه، دوك نرحيها بعد شوية زيت ونملحها. وشوفوا يا البنات الطماطم تاع الحب راني رحيتها حطيتها في les moules تاع السيليكون، اي moule يكون عندك تاع السيليكون congelez فيه، ومن بعد نحيه، وكي تحتاجي تجبدي بالمكعب بالزوج كيما تحبي، la quantité اللي تحبيها نتيا. وهذه تدبيره مليحة راح تنقص عليكم تعب كبير كبير في رمضان. كي توجدوا من قبل راح تنحيو عليكم التعب. ها ال moule يا البنات اللي خدمت فيه، والاخر كذلك جاي على شكل مربع. هادو les moules عندهم بزاف وهما عندي مانيش نخدم فيهم، صافي نخليهم غير كي يوصل رمضان ن congeler فيهم. même الطماطم المصبره وساعات نحطها فيهم باه ما نديش quantité كبيرة. وهذه كتدبيره جبت لكم طماطم باه ما تصوف لكمش من الفوق وما تفسدش، سواء تحطوها في البلاره تاع الزجاج ولا ديروا لها هذه الطريقة، تبلاطيوها تحطيها في congélateur وتقصوها بالموس هكا على شكل مربع، وتجبدوا مربعات صغيرة la quantité اللي تحبي نتيا. شوفوا البنات هاو التحضيرات اللي حضرتهم انا رمضان، نتمنى يكونوا نالوا اعجابكم. وجدوا يا البنات، مازالوا la pâte feuilletée، مازالت لي la pâte feuilletée، مازالت لي les tartelettes. انا نوجد قبل الوقت ما نكذبش عليكم. شوفوا البنات كيفاه جات هذيك السلاطه الله يبارك. ديروا لها la sauce وهي سخونة باه تشرب لكم وتجيكم بنينه، ما تخليوهاش حتى تبرد وديروا لها الدواء تاعها. المهم البنات هادو هما اللي وجدتهم، راني شاركتهم معاكم. نتمنى نتوما تاني تكونوا وجدتوا لرمضان، نصوموا بالصحة والهنا. خليتكم في امان الله، الى اللقاء.